يا أهلا بيكم، ازيكم يا حلوين؟ يا رب كلكم تكونوا بخير وبصحة وسعادة. طبعا دلوقتي احنا شايفين إيه اللي حصل من يعني بقالنا كام يوم كده السوشيال ميديا مقلوبة كلها رأسا على عقب بسبب بيومي فؤاد واللي عمله في موسم الرياض. بيومي فؤاد باختصار طلع عمل مسرحية وسافر المسرحية اللي اعتذر عنها محمد سلام، ومحمد أنور اللي هو في مسرح مصر قال أنا هروح واغني، يعني هروح بداله. وفي نفس الوقت الناس كلها هجمت طبعا محمد سلام وهجمت محمد انور، لكن بيومي فؤاد طلع قال كلام ان مش معنى ان انت تسيب مكانك وتسيب شغلك، احنا بنقدم فن. شكر محمد انور قدام الجماهير ان انت انقذت موقف الراجل الكويس، وقال لو على كده يبقى من ايام نجيب الريحاني في ناس كتير قوي زي محمد انور هينتحروا يموتوا نفسهم والكلام ده. وانتوا كتر خيركم واحنا معاكم واحنا مش هنسيبكم، وعيط على المسرح. طبعا بيومي فؤاد الناس كلها قامت عليه، ممثلين ومخرجين وناس كتير قوي كانوا منتقدين، ويمكن المنتقدين 98% و2% بس اللي معاه. ليه؟ لان محمد سلام لما قال انا مش هروح دي حرية شخصية، خلاص. محمد انور برضو قال انا هروح مكانه، برضو دي حرية شخصية. انت بقى بيومي فؤاد ما كانش ليه داعي ان هو يطلع ينتقد بالمستخبي كده محمد سلام ويقول له ده انت يعني انت مشيت وسبت فنك، احنا بنقدم فن، احنا بنعمل فن، احنا مش عارف ايه، احنا ايه الكلام ده كله. وشكر محمد انور، مالكش دعوة ان انت تقول الكلام ده. طبعا في ناس كتير قوي انتقدت حتة ان هو يقول كتر خيركم كتر خيركم ويعيط على المسرح. ليه تعيط؟ ليه؟ فن ايه يعني؟ كاملة ابو ذكري المخرجة المعروفة قالت له انت فن ايه دوت اللي مسرحية 3 ايام تحفظها وتروح تقولها؟ هو ده فن؟ فطبعا كان عندها حق، الناس فعلا عندها حق. يعني واحد زي كاظم الساهر قال انا لغيت حفلاتي عشان اخواتي اللي بيموتوا. مش هنقولك الغي، مش هنقولك موت نفسك، لا عيش حياتك واشتغل، بس ما كانش فيه داعي ان انت تطلع تتكلم الكلام دوت. يعني ما كانش فيه داعي ان انت تطلع تقول لا ده انا مش عارف ايه واللي لغى والراجل اللي انقذ موقف. يا سيدي اشتغل، محدش هيقولك تلت التلاتة كام. محمد انور طبعا قال يا جماعة انا انتقدت جدا وتعرضت لظلم كبير واتعمل واتخلى، بس ده اكل عيشي، ومش معنى ان انا شغال ان انا يعني ناسي اخواتنا اللي في فلسطين. برضو دي حاجة كويسة منه، يعني هو عنده حق. لكن انت يا بيومي ما كانش المفروض تقول كلام زي ده. محمد انور لما سالوه قالوا له ايه رايك في اللي اتقال من بيومي فؤاد؟ قال انا مش حابب ان انا اعلق ولا احب ان اتكلم في الموضوع ده، وقفل التعليقات عنده في الانستجرام على صوره مع بيومي فؤاد، لان الناس كلها داخله تشتم بيومي فؤاد شتيمه مالها اول من اخر، ودي حركه تذكر منه. واحدة زي كاملة أبو ذكري قالت له فن إيه اللي في 3 أيام تحفظه وتروح تقول ده فن؟ طبعا معترضة، طبعا متضايقة. في هنا ناس في مصر بيمثلوا عادي، وفي ناس شغالة عادي جدا. هالة صدقي طلعت وكانت بتجمع فلوس ومحدش هيقف عن شغله. الواحد لما بيموت له ميت بيقعد يومين 3 في البيت وبعد كده بينزل يشتغل. لكن انت بيومي ما كانش ليه داعي ان انت تطلع تنظر على محمد سلام، ما كانش فيه داعي ان انت تطلع توضح ان انا احسن ومحمد انور احسن، كلنا كويسين. على رأي صبري فواز قال له انت لو ما كنتش اتكلمت كان هيقولوا اللي ما اتكلمش اهو. عمر حسن يوسف برضو قال له ده فن ايه؟ ده انت عامل 100 فيلم هابط، عرضت نفسك لإساءة والشتيمة والهجوم غير عادي وانت كنت فنان محبوب. ومي عز الدين كانت واقفة وراه مكسوفة من الكلام اللي بيتقال، مكسوفة. يا جماعة ما حدش بيلوم حد انه يروح يشتغل، روحوا واشتغلوا، بس ما تنظرش على الناس، ما تطلعش حد على قفا حد. يعني انت بتطلع محمد انور على محمد سلام؟ لا،
يعني موقف خلاك قدام الناس كلها، وقعت في نظر الناس بطريقة مش كويسة. مفيدة شيحة برضو طلعت قالت له انت المفروض ما كنتش تتكلم، وانت كده فاكر نفسك ان انت البطل المغوار، فكرت نفسك ان انت كده خدت قيمة وحب الناس. انت المفروض ما كنتش تعمل كده، المفروض كان رد فعلك ما يبقاش كده. يا سيدي اعمل لايف جوه بلدك واتكلم، لكن ما تطلعش تقول كتر خيركم كتر خيركم كتر خير. يا سيدي احنا اخواتنا السعوديين فوق دماغنا طبعا وعلى راسنا من فوق، بس انت ما كانش ليك ان انت برضو تقف تعيط. بتعيط ليه؟ يعني انا شفت تعليق لناس سعوديين او خلايجة بيقولوا احنا كان ناقص له شوية ينزل يبوظ مجادرهم دي اللي هي الجزم. معرفش اللغة دي عراقي ولا اللغة دي ايه. ليه تعرض نفسك لكده؟ كتر خيرهم ليه؟ انت رايح تقدم فن، الفن ده انت بتضحكهم بتفرحهم، ده انت كتر خيرك انت ان انت بتروح بتفرح الناس، مش ان انت بتقول لهم كتر خيركم. الناس كلها منتقدة الوضع ده. يعني انت يعني ماشي، الناس من حقها تعتذر، الناس من حقها انها تقول لا، بس مش لدرجة ان انت تعيط. لا لا. طبعا نتمنى ان الدنيا تروق والناس يعني تهدى شوية من ناحية بيومي فؤاد، لان الموقف مش حلو خالص. وما كانش ليه ان هو يطلع ينظر على محمد سلام او يتكلم ويشكر في محمد انور. ملكش ان انت تعمل حاجة زي كده. خسرت الناس، خسرت جمهورك، وما استفدتش حاجة من اللي انت عملته. بس نتمنى ان الدنيا تهدى يا رب، ويا رب يا رب الفيديو يكون عجبكم. وعايزين نكثف الدعاء لاخواتنا في فلسطين، ربنا يرحم امواتهم يا رب، وينقذهم من الظلم البين اللي هم فيه، وينصرهم نصر عزيز مقتدر يا رب العالمين. امين يا رب. وان شاء الله باذن الله نشوفكم على خير في فيديو جديد. ما تنسوش اللايك والاشتراك. يلا سلام عليكم.